سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو ناي چانالي بيتساب كمي تخونو كل سلام اكزابيري مسكن بوغني سلامي نسخاتكم ون ببزلهم و سلامكم بزحترف كل اللي بعد مدى تسفايا انكو عدما ناو چانالي بسلام مزاكم نايلو معنتي فيديو نازخوون كعاني كم تلمد ناي جزا مسرحي يا حدش وقتي حدش نجر زلو باب إيوانو كأرغلكم يه بزولكو مسارات أو إيواني دبخيل اللهو واقع سمينتو تندينو حوز أزر بلوكيت كنديني هون زبل كنكركم يه سكع فيديو بزعما تخاطاتلو نشانالي حدش تزخونكم سابسكرايب نبرا زخونكم كعاد لايك شر بمقبر عبرتاتوني لايك شر نتقور ليك عني كاولبي إنا مسكنكية مالتي كبرات حواتي إن بأركز لما عنتي تقري شمونتا ويكعاني جانواري 16 يزخون زلو مكنياتم كان معرتي نا معرتي سلز فراله إنا سنيت أنحيت داك عبيت وهي معاني لو معنتي سبر زينا بسبر زينا أمزيلكم زنيخو بتعمي بزحبس ذا فيديو زيا دس من تنقلكم بدستا جمروا دس بالفيديو سلسارح زلهو تايدا نزا فيديو زيا بيانس بزحي منن شح لايك بتشا 10 فيو توزيحكمني تأخلنيا ناكل سمن تنقبزح شير لايك بلوغو مالتيونا دقع بيتوي سيمينتو بتعمي يقنصلو زاميري مسكن او زحلفه قدم كلتا معلتي مسلني قدم كلتا معلتي فيديو ساريح نيرش 5 نيرو شعون قنيسو نشتين بر نابشحن 5 ساعه كيدو نيريو لو ما عنتون كافت زنبرو قنيسلو ام مጨረሻ خرجركم يا بواغا تندينو كنجمرينا مالتيو واغا تندينو بعد 16 ناي تركي يخنغركم نايوش تعدي أي الله نزولكمني التعنز يقول بوتا نايوش تعد سلا زي حز نايوش تعد بز حساب أي حزي حد سو تزيو خينو سلازي ناي تركي أخنقركم يا وسخاتكم وين جزاكم مسرح زي أريكم بتدعي ناي تركي غيركم تتسرحيو نايوش تعد تايديو تولو يزمر تحمل بتعمي زولعو تمريت رمو ناي مسبار عامو لعليو بتعمي يسبر ناي تركي جن بتعمل توني تأزز يزبل لمبات نجريو بقليل أي سبرين مالتيو لينتو زي واقعون سماينا مدري بتعمل لينت هلوا النا ناي تركي إيا كنغركم تدعي بعد 16 لو ما عنتي 3400 أي كشي يدعي لنيو بعد 16 3400 كاو بعد 14 بايزوي إزي 15 أنيس اليوم 5 ينيرو 15 أنيس اليوم بعد 14 عني كلتا شحن 900 نيرو لو ما عنتي 10 أنيس اليوم كلتا شحن 800 8 كوين نيو مستشعتي نيرو 10 كأنيس نيو قال لي كون 10 كيف نعواها بزحي بزحي زمز مالتيو كاو بعد 10 تخلتيو بعد 10 تخلتون نحنتي فرا شحن 800 8 نيو مالتيو زيقون ستوسنا كأنيس نيو بعد 10 تخلتا شحن 800 8 كاو بعد 10 إلى هري بعد 10 ناي تركي مالتيو نحن تفرا شحن 304 بعد 10 شحن 304 كاو بعد شو منتين هالرأي بعد شو منت 250 بعد شو منت 250 أو زي من معناتك إننا شارينا كم زلوا إنهم مستنيز حالة في فيديونا مالتيو شو منت 250 كاو استافا نكيلو 295 يعني تستافع أنكعني بعد 6 أوزري مالتيو كاب بعد 6 أوزري استحاتز لعنة زي اللي مثلاً تيرا كاب بعد 6 أوزري بلا على نحر عليهم رقيد بعد شو ما أنت تجوز أمه كأو بعدهم استافا غيركم تسرحوا بايزوي استافا أنت أي نتولو كلن أو نختبرو نتي برات حائف زحزو كلن مالت برات يسرح كأو تبرات كعني فحفج رح خيل باستافا غيرك أي سرح بروحة مازن مالتيو كاو كونكريت مالا استافاز بار نايتي برات حوافيو كاو مسمارين خري مسمار ناي امني يقرتا ناي مواقري قويع زيولو مالتيو بحازيرو نسو 325 نكيلو مالتيو شبو خعني إذا نورمال قطين شبو ويك عسلكي زبحال نكيلو 335 نهيو ناي برات نكي زبالو ازي مسل واقعو
كاو قصيلنا نريو ناي بلوكيت واقع يخون ناي بلوكيت واقع بعل 15 لحنت فرا 45 اسكاب 43 كمزي تقروا سب نحر كوينو ب43 نورمال عداقا دمو ب45 مالتيو እንግዲህ ናይ ስለንፈልጠከ ب43 ስለዝወለነዩ በረካለ 45 ይሎምና እዚ ለጋጣሚ ክትገዝእ ትደልዩ በ50 ክትገዝእ ትኽእሉ ኢኹም ብጣዕሚ ጎበዝ እዩ አነ ዝፈጡ ዝሰርሕ ሰብ ቤተሰብ እዩ ማለት እዩ በዓል 20 ተኮይንኩም ደሞ ብ55 ቅርሺ እዩ ንሓንቲ ፍራ 55 በዓል 20 በዓል 15 ከ43 እስካብ 45 ማለት እዩ ካው ናብ ሕፃይና ክንከይድ ዋጋ ሕፃ ከም ሰውዩ እና ደሞ ከም መኪናን ማለት እዩ حزي تزعبيت مكينة زقايح سينوتراك مالتيو بايزوي بسم قيح سينوتراك كيتشودو كندي متر كوبيا يخمتلو حزي تعبيت بحال عدوان نحركوينكم دعوكا لي بوتا كفر عليه خلاف زي اجن تعبي مكينة لنا نمص انحنا زعبيت لنا نمصا 16.7 متر كوبيا تحز سلازي ب 16.7 متر كوب تحز سينوتراك واقع حوزا تمص كاب 50 شح اسكاب 53 شح تايدا 50 شح 53 شح توليكم سب ننحدحدو يفلاليو قال يا 50 شح بلاك 50 حدا 50 كلت 53 حدا سب شي يكون زمز 10 10 لو يوم زمز جن حدحدهم دما نني بعلتم واغا اني هو ميو نايتا مكينا عبيت ويكعني موليت حدا عينت كوينو ين دما كم سو واغا يفلاليو እና ከ50 شح እስካብ 53 شح انيهو حوزا مالتيو حزي انا بامو ب53 اوريدا نيرا لكم نيرا خاليخ حزي سب طيقه ب50 شحون انيه لومن تحزاو قنجو ايلونا سلازي ከ50 እስከ 53 لكم حزو كوخعني صصريو صصر 02 مهدمي 02 مهدم زعاوي ጭንጫ ወይ ከዓጸጸር ንብሎ ንሓደ ቢያጆ 56 ሽሕ እንሆ ማለት እዩ ካደ ሰብ ተጠየቃ ባይዘው 56 ሽሕ ዝለኩም ዘለኹ ተዝሓሰር ዋጋ እዩ በቃ ናይ ደንበኝነት ብቃረባ ሰብ ስለዝጠየቅኩ እዩ ስልካ ኖርማል ተሓቲትካ ግን 65 ሽሕ እዮም ዝልካ አይነ ዘይብሉ ማለት እዩ እና ብትፈልጥዎ ሰብ ይኹም ክተውሩ ዘለኩም በር ዘይላ አደጋጉን ዝበልዑ ነው እዮም 56 ግን ታዘላ عداق أيام مالتيو بقناش بناي دنبنينت كاو خعني ناي بلوكيت مسرحيو ناي بلوكيت مسرحي 0 زبهاللو 00 ناي بلوكيت مسرحي 34 شح نيرو حزي نابر بعن حرين شح كيدنيو كابي شح قرشي وسيخنيو مالتيو كاو واغا 0 إنا هري انجدي دك عبيتو ويو معاري واغا 0 كنرئ خلنا 01 نا 02 زبهرلو 02 ማለት بتعمي فريز بلايو 01 ማለት ደሞ ያው ዳርጋ ድቂቅ እዩ ንብሎኬት መስርሕ እዩ ዝኸውን ግን ደሞ ቲ ናይ ብሎኬት መስርሕውን ምስቲ 02 ናይ ኮንክሪት መምለኢት ወይ ከዓ ናይ ሄድ መምለኢት ዛትሪው ኣለኹም 02 ትበሃል እታ 01 ትበሃል ደሞ ካብታ ዝረኣኹምዋ ደቕዘለት ያና ንሱውን ተመሳሳሊ 56 ሽሕ እዩ ማለት እዩና ክብራት ኣሕዋተይ ያው ከምዚ መስል እዚ ናይ ብሎኬት 00 መስርሒ ሓዙ ይወሲኽ እምበር ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ቅናሽ ነይሩ እቲ ናይ እዚ ናይ ምህደም በዓሉ ተመሳሳሊ ሓደ ሰብ 35 ሽሕ ይብሉ ኸአዮም ግን ከይትሽወዱ ሓደ ሰብ ብቻ ዘይኾነ ጥያቄ 234 ሰብ ምጥያ ዝገዘእ ሰብ ተልዩ ግን ብክንደ ገዜ ኻይል ካብ መንገዚ ኻይልካ ምጥያ ብዘለኹም እውን ናይትክፈሉ ማለት እዩ ካብ ሰብ ናብ ሰብ ይፈላለዩ ናይታ መኪና ምዕባይ ግን ተጠንቀቁ ክንደይ ሜትር ኪዩብ ትሕዝ ኢልኩም ጠይቁ 50 ሽሕ 60 ሽሕ 70 ሽሕ ኩልኩም ናይታ መኪና ሜትር ኪዩብ ጠይቁ ማለት እዩ እና ያው ከምዚ መስል ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕሪ ካው እምኒ ተመሳሳሊ እዩ እስካብ 25 ሽሕ እዩ ዘሎ ናይዛ ብሎኬት እውን ነገረኩም እየ በዓል 15 ተለሊኹም ክትገዝ ተለሊኹም በዓል ይኮስልኩም ይኽእል እየ ሓፈሻዊ እስካብ ሕዝ ነገርኩም ኩሉ ዕዳጋታት ከዓኒ ኣብ ከተማ ዓድዋ ዘሎ እዩ ካው ሲሚንቶ 1450 50 قرش قنيس እንሄው ተመስገን ካው ሶኒ ከዓኒ ናብ 3 ናብ 2 ክወርድ ይኽእል እዩ እስካብ 3
እስካብ 1350 ዋላ ተኮይኑ እንድሕር ቀኒሱ ሃልኣ ከይበልኩም ምግዛእ እዩ። ምክንያቱም ክረምቲ ይመፀለ እዩ ብዝኾነ ኣጋጣሚ ፋብሪካ ጠጠው ተቢሉ ምኽባሩ ኣይቆሬንና ገዚእኻ ምንሳሕ ባህሊት እየ ድሕር ቀኒሱ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ። እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩም ናይ ካብ ልቢ እናመስገንኩ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ድማ ከይትረስዑ ደቂ ዓበይቲ ወይ ሰሰናዩ ባይ ባይ